مصانع الملابس الجاهزة بتعاني طول عمرها من انخفاض كبير في كفاءتها الإنتاجية. الصناعة دي تحديداً كثيفة العمالة وبتتكون من خطوط إنتاج كل مرحلة فيها بتسلم التانية. أي مشكلة بسيطة زي مشاكل الجودة، ضعف الإنتاجية أو تعطل الماكينات ممكن تتسبب في بطء خطوط إنتاج بكامل عمالها، وبالتالي انخفاض إنتاجية المصانع لأقل من 60% من طاقتها الإنتاجية. Garment.io بتعالج المشكلة دي عن طريق توفير بيانات حية عن إنتاجية المصانع في كل مكان وفي أي وقت بشكل مبسط وفعال. أجهزة Garment.io الذكية بتنقل بيانات لحظية عن إنتاج كل عامل. مشرفين الإنتاج والصيانة والجودة بيستخدموا الأبليكيشنز الموجودة على أجهزتهم المختلفة لتسجيل بيانات شغلهم بسهولة جدا. دلوقتي بس نقدر نعرف كل عامل حقق قد إيه من هدفه، نقدر نعرف أماكن الاختناقات ونحلها بسرعة قبل ما تأثر على إنتاجية الخطوط. أعطال المكن ومشاكل الجودة بيتم تسجيلها والتعامل معاها أول ما بتحصل. كل اللي بتحتاجه هو واي فاي كونكشن ومخرج كهرباء عند كل مكنة، وباشتراك في متناول المصانع الصغيرة قبل الكبيرة. Garment.io، طريقك للتصنيع الذكي.